السلام عليكم ومرحبا بكم خواتاتي، كيفكم دايرين؟ راكم غاية؟ نحمدوا ربي، ان شاء الله تكونوا في نعمه وفي صحة حبيباتي. وبسم الله والصلاة على رسول الكريم والحمد لله. اليوم اللوبيا راكم تشوفوا فيها بالمرقاز، واه اللوبيا بالمركز. حنا تشوفوا يا ودي غير ايام بلا نو بلا رشه تاع نو نديروا لوبيا ولا lentilles، هذه باينة وراني دايرتها معاكم. كما راكم تشوفوا خواتاتي، ها ديروا شوية تاع كركم، شوية ملح، شوية سكنجبير، وديروا الفلفله الحمراء والملح وجنبو ما تنسوش والقزبر وكثروا الكرافس. bien sûr الكمون في التالي نديره انايا باش يعطيك ديك البنه تاع الشابة. ما ديروش الكمون الاول، تجيكم المرورية في اللوبيا تاعكم. هاي اللوبيا تاعي عاقده بالكروطه وكاع وبالدرسه تاعها تاع الثوم. في التالي ندير الدرسه تاع الثوم والقزبر، واحد البنه ما تامنوش عقلكم، تاكلوا طبسي دوخو، نحكي لكم الدوخه directe، كولي وتبربري، انا نقولها لك. الحمد لله وان شاء الله نعمه دائمة عليكم اجمعين. انا اليوم فيديو تاعي ماشي لوبيا، لوبيا اللي دايرتها معكم. اليوم عندي وصفه غادي نديرها كيكة في ال moule الاسطوري. ال moule ما كاش اللي ما عندهاش ال moule في الدار، ال moule الصغير هذاك ما كاش اللي ما عندهاش، bien sûr كاع عندكم. وقال ما عندكش غير روحي شريه، انا نقولها لك. bon درت 3 بيض، اذا كان البيض تاعك كبير ديري زوج، اذا كان البيض تاعك كيما تاعي صغير، راكم تشوفوا هذا ال moule، اذا كان البيض تاعك صغير كيما تاعي اللي جابه لي صغير، هذا تحسبي تاع حمام ولا مانيش عارف تاعش، ايا ديري ثلاثة bien sûr خرجيهم بكري في الفريجيدير. وإذا كان نسيتي وفاتك الوقت وكاع نقولوا لهيتي وكاع، ديري شوية ما دافي وديريهم غير شوية 5 دقائق هكا ولا، وعاودي قريهم نشفيهم وخدمي بهم عادي كيما راكم تشوفوا حباباتي. كيما هكا 3 تاع البيض، نفصل نقلعوا الصفار على جهة لك وانا بالخفي ن séparer. بصح كي نكون الكاميرا يا اختي رشفه تحكمني، قلت لكم كي نكون بالخف بصح كي نكون قدام الكاميرا مانيش عارف كل بعد راني قدامكم 10 يصرى لكم قعدت ساعة باه فصل لي الصفار على البياض. المهم نقلعوا الصفار على جهة والبياض على جهة كيما كنتو تشوفوا، كيما هكا نسيباروهم. راكم تشوفوا نخاف غير الصفر باه ما يطيحلوش الصفر، غير الابيض. نزيد الحبة الثالثة كيما قلت لكم، اذا كان البيض تاعكم كبير ديروا 3، ديروا زوج، واذا كان البيض صغير ديروا 3. ها voilà كما كنتو تشوفوا حباباتي خواتاتي. يا اختي ها ولا دخلتي ديري داك ال j'aime، ما نعاودش نقول لكم صاي هي بغيتو ديروا ما بغيتوش الله يسهل عليكم. ها ما عييت نهضر اخياتي، ما عييت نهضر معاكم، هما ياكم يا خضاتي شام صاري في يتفرجوا فيا ما يديروني j'aime ni والو. ها صح نحكي لكم بالوحدة وكاع راني عارفتكم، واه كاع راني عارفتكم. معليش نطلعوا داك ال blanc تاعنا، درنا داك القصعه تاع ملح، شوفوا كتشوفوا طلعوا حتى دير داك المنقار. وغادي ندير شوفوا درت 3 بيض، ندير 3 مغارف تاع السكر، 3 مغارف، ما نديروهمش دفعه واحدة، لا نديرو المغرفه الاولى نساوو شوية، نعاودو الزاوجه ونعاودو الثالثة. راني نقول لكم ها ولا كما كتشوفوا درت الاولى، نعاود ثاني ندير بال mixeur تاعي هكا نطلع كما كتشوفوا خواتاتي المغرفه الزاوجه، ونزيد المغرفه الثالثة. وكما قلت لكم ما ديروهمش في خطره، ديروا الاولى الزوجة والثالثة، 3 مغارف، 3 بيض، 3 مغارف تاع السكر كما كتشوفوا كيما هكا. ودروك كي نكمل المغرفه الثالثة نزيد الصفار تاع البيض اللي وخرته على جهة. بعد ما تاكدت البياض سيطلع لي bien، راه كيشغل المورينغ هكا، نخبطو غير شوية. هيا نضيف بالحبه تكمل jaune d'œuf تاعي. هلا نزيدو الزاوجه، نزيدو الزاوجه كما كتشوفوا. النو الحمد لله يا ربي طاحت النو علامة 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 يا ربي، الحمد لله يا ربي. والله فكرتنا بيامات بكري ملي كنت دوك الحمالي والدنيا تجري، les parapluies و les خانق les مونطويات الفيستات والدنيا والله لا علامة الحمد لله يا ربي. والله فكرتنا بايام زمان كي قال لك مي كانت المشطه الحرة مي كانوا الحرار، ما دروك وقت مو مشطه حره كلشي راح والله. ما قعدوا غير يصلوا ويعاودوا يصلوا ويعاودوا، عاد ربي شاف فينا والحمد لله يا ربي الحمد لله والله. المهم انا كي درت داك الصفار تاع البيض خلطته bien عاود طلعته. دروك غادي ندير la vanille، عندي la vanille liquide، انت لا عندك بودغ ديري مغرف بودغ. هاي لا البنه تاع la vanille، الريحة تاعها تجي شابه في الكيك تاعنا. ودرك كي درت la vanille غادي نزيد ثاني الزيت، غادي ندير 3 مغارف تاع الزيت. درت 3 بيض، كنت تشوفوا معايا 3 بيض، ودرت 3 سكر و3 زيت، ودرت la vanille والبياض البيض. طلعت درت رشه تاع ملح الاولى كيما كنت تشوفوا كيما هاك. دروك شا بقى لنا؟ بقات لنا الفارينه كيما كنت تشوفوا كيما هكا. الفارينه تاني شيرات غادي نديرو 3 مغارف فرينه. شوفوا هكا 3 كي نقول لكم فرينه خواتاتي. والفرينه à condition لي غربلوها الشيرات، لي غنغربلوها. نديرو مغرف الاولى هاي لا، ونزيدو مغرف الزوجة ايا، وندخلها غير شوية بال fouet. المهم غربلو الفرينة تاعكم، ما ديروهاش directe كما كتشوفوا هكا. بشوية ندخلو الفرينة تاعنا مليح، ولا مليح ندخلوها بلا ما نكسرو الهواء اللي دخلناه في la pâte تاعنا كيما هكا، من تحت الفوق، من فوق لتحت كيما هاك. بقى صافي درنا زوج، صافي بقات لنا مغرف، قلت لكم 3. دروك نزيدو مغرف تاع فرينه bien sûr ونغربلوها تاني. راكم تشوفوا ما فيها هاد la génoise، ما فيها ni la levure ni والو. هاي المغرفه الثالثة، ونعاودو تاني ندخلوها مليح. وال four راني شعل الكوشة، راني شعل الشيرات، وما ديباسيش 10 minutes، ما ديباسيش الطياب تاعها. ما ليقش تنشف لكم تجيكم تحسبوا كسرة تاع زرع، ها والله العظيم. كي يخليها طيب من تحت مليحة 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 مليح، ويعاود ثاني يحمرها من الفوقه، ايا ويقول لك la génoise. لا، la génoise عندها وقت تاع الطياب تاعها، ماشي بسكوي هادي ولا. دوك دخلت الفرينة مليح، جبت ال moule تاعي. هذا ال moule الا ما عندكش غير شريه، والله العلامة ينفع. كي تبغي ديري quantité تاع كيما نقولوا تاع شامية غير شوية، ولا اي حاجة تبغي ديريها تحلية، تبغي حاجة خفيفة وعلى حسب مقادير اللي عندك، صباح اللي عندك في الدار زعما يساعدك. ايا نوضت papier cuisson، ايوا غادي نفرغ الخليط تاعي. ها ولا طعفو شيات راه شغل une mousse علامة ديك الشيات كي شباب، ما فيه ni محسن ni والو ni la levure. راكو تشوفوا هذه المقادير اللي درتها قدامكم خواتاتي كيما هكا. دوك نوزع على ال plat تاعي كاع هكا، ندير الحواشي ولا القنوته تاني، و même temps راني نسقم فيها هكا، سويها bien. انت كي تخدمي هنايا والكوشه كي شعلتها هكا، سويها باه كي طيب لنا تجي شابه. voilà هيا صاي، باغي تقعدي معاها قوليها صاي، ها وخري يا بلحمي، هيا وخبطي كيما هكا plat تاعك، وجيبي خدمي وديري ديري العملية كيما هكا باه يطيب لك niveau واحد كيما نقولوا. bon دروك صاي غادي نديرها الكوشة، وهيا دوك تشوفوها معاكم طابت لي bien. بصح هي شوفوا انا تعرفوا كي جيت نقطعها خاصتني شوية parce que تعرفوا عليه. هي normalement كيما نقولوا انا ما كنتش دايرة نديرها، هي normalement نديرها صباح ايا ونخليها تبرد وتشد روحها حتى العشية نكملها التزيين تاعها. هذه الغلطة اللي درتها انا dernière minute، ايا قال لك ديريها هنا دروك هي حامية وانا نسوي فيها صافي. ما normalement هي تبرد، نتوما لا درتوها ديروها الصباح وخلوها زعما الصباح نوضي تقضي قضيانك، باغي تقضي خلطيها بالخف وديها في الكوشة طيب لك، وخليها تبرد وتحكم روحها حتى العشية مع العصر هكا قدام العصر باه تقهوي بها، تلقيها واجدة ليه بالخف ديكوريها، ما تجيكش تجي حاكمه روحها وتجيك ساهله في كي تجي تقسميها en deux. هنا والله راهي حامية وقسمتها هي شوية ديفورمت بصح غادي نعاودها لكم. هذه درتها بذوق vanille، بصح غادي نعاودها لكم بذوق شوكولا. هاي راك تحتها والله راهي حامية وراني نقلع. هاي نتمنى تكون عجبتكم الشيرات وديروا لي داك ال j'aime حبيباتي خواتاتي. هذيك وشتو راهي حامية تشلفط والله العظيم، ما خلاونيش ما خلاوش تبرد. شوفوا كي راهي خفيفة، شوف جات علامة خفيفة وكاع، بصح من عجلوني وكاع رانا خارجين. هيا قال لك لا، كنت باغي نخليها حتى العشية ونديكوريها، mais هي كنا خارجين هي درتها معليش. وغادي نوعدكم حباباتي غادي نديرها لكم بذوق choco تاني تجي شابه. Bon خليتها ودروك على جهة، باغي نطلع la chantilly. شوف وحده الزلافه تاع الزجاج كي كنت تشوفوا، والله لا درتها بردت باه la chantilly تطلع لي bien. ما ديروش bol في مش كما نقولوا، نبغيه بارد، plutôt نبغيه بارد و ça y est. La chantilly والله لا نديرها بنشيها والله لا نديرها في la boîte frigidaire. والحليب راه مقلاصي الشيرات، بارد مقلاصي الشيرات كما كنتو تشوفوا. وهذه la chantilly بيضا نطلع فيها، وراه كانت عندي باقيت لي شوية تاع vanille fraise، كنت دايرتها في المجمد، كانت باقي لي واحد شوية خدمت بيها ودرتها، بصح خاصت لي كاع الديكور تعرفوا الشيرات والله العظيم. كما كنتو تشوفوا كما هكا نطلعوها. هي مهم الحليب اللي غيكون مقلاصي bien، تطلع لكم بالخف وتجي القوام تاعها شباب وكاع. donc des fois نطيحو في noyer يمشي شابه الشيرات والله العظيم، تاع ما تساوي تزيدي في البضغوط تجي كتقعد غير طاقة روحك رايب ولا تجي خفيفة. بصح هي المهم كي تكون طلعوا كان الصبر لها، طلعوها دوك بالخف تطلع معانا la chantilly تاعنا. هي مهم كما قلت كلشي بارد في بارد كما كنتو تشوفوا حباباتي كيما هكا، دوك بشوية تطلع معانا. هاهي راه طلعت، مبغيتش نطول عليكم الفيديو. هاهي هذا هو القوام تاعها اللي كنت باغياته، وصلت له كما كنتو تشوفوا هكا. هاهي لا حاكمه روحها كما كنتو تشوفوا خواتاتي. واللي وصلت حتى الفيديو حتى لهنا ودارت ال j'aime، ان شاء الله كلشي ميزان حسناتها. واللي ما بغات تشوفها تتعادي حباباتي. المهم انا كما قلت لكم والله غير ديروها تبرد لكم بتجيكم خدمة سهلة. انا ما خليتهاش بردت، جاتني غير سكتو غير سكتو. ها كما كنتو تشوفوا خواتاتي كيما هكا راني نكسفي en deux، بصح mais راهي حامية غبنتني شيرات والله. ما ديروش الغلطة اللي درتها حامية وراني نساوي فيها غبنتني والله. Normalement خلوها تبرد، ما ديروش الغلطة اللي درتها انا. نوريكم الغلطات تاني نطيح فيهم، ماشي كاع حنا نغلطوا كيما انا نغلط كيما نتوما تغلطوا، انا تاني نغلط. شوفوا كي قسمتها، شوفوا راكم تشوفوا الشيرات والله راهي حامية خواتاتي والله. ما ديروش الغلطة اللي درتها، راني نقول لكم حباباتي. رقعتها وسقمتها معليش، وغادي نسقيها بالشربات. هاد الشربات درت فيها la vanille، درت فيها l'arôme تاع la vanille. هي معليش دوك الوسطاني معليش دوك نسقمو. هي normalement نديرها بكري ونخليها تبرد. الشيرات الا درتوها ديروها بكري، يعني قلت لكم الشيرات ما ديروش الغلطة اللي درتها انايا، وانا ماشي غلطه، هما معجليني مورايا خفي خفي. هيا ها راني نخف، شا باغي ندير والله العظيم الشيرات. معليش دوك نسقمها. وهذه كما قلت لكم وعدتكم بلي غادي نديرها بالذوق تاني شوكولا. هذه درتها بذوق vanille هكا، درتها la chantilly. وراه عندي شوية تاع كركاع، مكسرات اللي عندكم ديروا، ولا ما عندكمش normal ما كان له ديروا. هذا شوية كركاع غادي نفتح الداخل. ولا لا شيت ولا لا جات شابه خواتاتي، جات خفيفة خفيفة، راني نقول لكم جات روعه روعه، ما فيها مقادير بزاف وبلا صغير، ما يفضل كيما نقولوا مقادير بزاف ما والو. 3 حبات تاع بيض وانتي درتي لهم باه يتقهووا وليداتك، شوية تاع la chantilly كيما هكا، حبيبات تاع كركاع على عندك، ولا جوز ولا لوز ولا لا، ولا feuilleté تاني، feuilleté في الشوكولا ان شاء الله نديرها لكم. feuilleté تاني تخلطيها بالشوكولا وديريها تجي كريسيون من الداخل، تجي علامة. ولا ديري طوفيا كراميل ولا sauce caramel تاني ديريها تقليها تاني تجي شابه تاني. بصح هذيك في الذوق تاع الشوكولا كي ديريها، هذه درتها ب la vanille. نزيد الطبقة الزاوجه كيما كتشوفوا كيما هكا، وندير لها la chantilly، نغلفها كاع ب la chantilly الاولى. كاين شوفوا كاين اللي يبغي la génoise، كاين اللي يبغيها مشربه وكاين اللي يبغيها ناشفة، كل واحد مسالة اذواق، كل واحد وكيبغيها. انا راني نشربها غير شوية parce que انا يبغوها لي شوية مش ما يبغوهاش ناشفة، وانتي اصحاب الدار بغاوها ناشفة ما كاين لاه تسقيها. المهم نجيبو la chantilly تاعنا، نغلفو الكيكه تاعنا، اصغر كيكة واسهل كيكة وسهلة ومقاديرها موجودين في كل بيت. والديكور اللي عندك ديكوري به، الا بغيتي ديري غير شونتي شوية كاوكاو ولا او كيما بغيتي، ولا كانوا عندك ديري زوقي على روحك. هاي راني نملس فيها ولا خواتاتي تاني كي ديرها la chantilly تغلفيها هكا ب la chantilly وقاعدة خليها تبرد في الفريجيدير. وانا قلت لكم والله ما دخلتها بردت ما والو، حامية ليه ليه هيا وجات في خاطرهم قالك ديريها لنا. واني غير كي درت لهم la tarte تاع l'anniversaire تاع باباهم، هيا مين قالك ديريها لي، قلت معليش والله راني نديرها وراني نجري وهما يجروا فيا. قلت لهم من عليكم علاه تجروا فيا كيما هاكم، خاطر ما درتهاش وصاي حتى نهار واحد اخر. هي درتها لهم وتقهووا بها وخرجنا، وان شاء الله نتوما تاني تكون عجبتكم كيما كنتو تشوفوا حبيباتي. وهذا اخواتاتي كاوكاو effilé حمصته ومنتقله، قلت لكم مقلقيني شوية، زيت له في درته في الكوشة وقاعدة نكمل هنا بالخف، لقيتها شوية زاد له في التحماص هاكو تشوفوا. غير شوية وينحرق. قلت لهم والله حرقه مالا نتوما راكم عاجليني. كما كتشوفوا كيما هكا درت له كاع في الحواشي هكا، طلعي لا يطيح لك طلعي ب spatule كيما هكا، نكملوها كاع. وكما قلت لكم la chantilly تاع ال fraise خلطتها مع شونتي البيضاء، وتاع ال fraise كانت عندي في كنت خادمه بها وبقات لي في ال congélateur. انا ايمان قالت لي ماما ديري هذه خلطيها مع، درتها تاع فوق غبنتني غير سكتو، مع لي جبدتها من ال congélateur غبنتني غير سكتو والله العظيم ندمت كاع اللي درتها. معليش قلت لهم هي غير صحاب الدار غادي ياكلوها. هي انا ماما ما ديريهاش ما قلت لها معليش هادو غير حباباتي خليهم والله. وهذاك الوسطاني درت كيقولوا له يا راح لي super crème تاع fraise صنع منزلي، وكان عندي شوية تاع fraise وشوية حبه تاع كيوي وكاع هكا ديكوريت بها وتشينا bien sûr ما تخطيش الدار كاع رانا في الموسم تاعها. وان شاء الله تكون عجبتكم. هاي لا جات شابه، جات علامة والبنات تعرفوا جات خفيفة خفيفة la génoise طرية خفيفة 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 غير سكتوا الشيلات. هيا سلام حبيباتي.